المتابعين من العراق خاصة في هذه التغطية الخاصة بالأمطار والتي نشرنا قبل أيام نشرة خاصة بها الأمطار المتوقعة على العراق. طبعا قلنا بأن الأمطار سوف تهطل بعون الله يوم 19 9 أو 19 في شهر 9 أو سبتمبر 2018، وهي أول موجة أمطار تصل العراق خلال هذه بعد غياب تقريبا 6 أشهر متواصلة. سوف نرى في هذه الأثناء لا وجود لأي أمطار على العراق، لاحظ لا شيء. طبعا هذا هو الرمز الذي يرمز إلى أمطار. طبعا وهنا كما تلاحظ وهي في الأراضي الإيرانية. سوف نبدأ في تحريك البرنامج مباشرة حتى نعرف الآن غدا هو 19 من 9. لاحظ بداية قطرات بسيطة في على شمال الموصل والحدود التركية العراقية كما تلاحظ. هذه عند الساعة 2 فجرا. لاحظ الأمطار كيف تتوغل أو تتكاثف السحب بشكل جيد، تصل حتى قرابة المليمتر على الموصل ودهوك هذه المناطق. لاحظ هذه الأمطار بدأت شيئا فشيئا تدخل. لاحظ عند الساعة 8 صباحا تزيد الأمطار بكمية تصل حتى 1 ملم رسمي في هذه المناطق، تتوغل أكثر جنوبا لتصل حتى السليمانية. والسليمانية يتوقع أن تكون الأمطار قوية فيها، وهناك برق ورعد أيضا قد يصاحب هذه الأمطار. لاحظ هذه المناطق كلها أمطار بعون الله، أمطار خير وبركة على العراق بعد طول غياب. الساعة 11 تبدأ تتلاشى الأمطار شيئا فشيئا، هي ليست أمطار كبيرة أو قوية. لاحظ هناك برق ورعد على المناطق في إيران، هذه المناطق كلها برق ورعد، أمطار متفرقة بسيطة جدا تهطل على بعض المناطق طبعا، وهي بالكاد تبل التربة. لكن لاحظ هذه المناطق كلها بعون الله غدا أمطار في نهار الغد خصوصا. لاحظ هذه المناطق تعود الأمطار إليها من جديد طبعا. زي ما ذكرنا بعد طول غياب وانتظار. هذا بالنسبة لي غدا الأربعاء بعون الله. طبعا غدا الأربعاء هو 9 من عاشوراء، 9 من محرم، وهو 9 يعني بعد غد عاشوراء بعون الله. كل سنة وانتم طيبين ودمتم بخير، والسلام عليكم.